من انت؟ ابنك بابا. ليش اني عندي اولاد؟ استغفر الله ربي. دائما تقعد هنا؟ نقعد سوا، بيتنا هذا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. من انت؟ ابنك يابا، ابنك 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 اني. ابني منو؟ اوه هسه ما تقول منين اجاك هذا المرض وابتليت بيك اني، ابتليت بيك بلوى. مرتضى اني ابنك، كل ساعة تسالني مرتضى مرتضى مرتضى، وين رايح؟ هاك علي الصوت، اسمع البصمة. بابا كافي، بابا شو اسمي؟ مرتضى. مرتضى اسمك. بابا شو اسمي؟ مرتضى بابا اسمك. بابا شو اسمي؟ هاي 30 مرة تسألني وياك. لا تعتقد اكو خيمة حنان مثل خيمة الاب. الاب هو كل خيمة حنان على اولاده.